شلاما وخبة أو إيقارة عم كله خن خزيانا يقرأ كل دوكت إيتون وآها خلقتها خثة من خرزة سوادة قنية سوادة قلامة حديث القلم بيثال اللي خن من شباكة يذاع عراقايا فرس خزوة رشماية أثرا بريخة بثارنت عراق تخبايث يذاع أثرايا الإعلام الوطني الثريثة أو قنيثة العراقيثة سورييثة أخت يذيتن خزيانا حبيوة كل غدا خلق ثمناها خرزة قابخ كثاوة جخا جغلا بريشة في مجال معين ومأرخنخ نستضيف كاثوة داها كثاوة قمن هرطة بدية أرخى اتخلقت اديوم ليلة خاثة اللي يخون بهاي تويدة خلي مأرخنتا أو انسقبلتا بذا من خلقيا عويرة إلا كد إيلي كاثوة وما خورا هانا ودين بمعنى اتلخمنيانا من سماثة مؤلفات وإصدارات قابو تدخى ويلي خذقها خيتا أرخم يقرأ جيبا وأوا خمن دي إيلي عياذايا طبيعي مريان تيلا دمسق بلخ أرخم يقرأ زودة من غذقها كدت لخمنيانا من كثاوة وسماثة مؤلفات سبب كثاوة إلى صرنا محور اتخلقت اديوم إلى تخد شمة من أعلام بغدادة إبراهيم عيسو خيوثدية حياته بلاطيدية قليوناية وصبراية آثاره الصحفية والأدبية كلن يدخ ما ساين مذيتة بغدادة إلى أغذاء من مذيناثا خبيوة ادعما سرايا جو أثرا بثنارا إلى قدشت الدنوة آها ماثا أو مذيتا الحمدانية أمري لأخرستاق قضاء قراقوش إذ قاوى خمنيانا من خكمة برصوبة مهيرة باروية إن بخقلت مردوثة وصبروثة ين بخقلت أمنة أثليطوثة وبرابة قغلة خينة داخل بيش قريثة أديوم يوما أرشخيثة مردوثة سورييثة عاصمة الثقافة السريانية خزيانا الخبيوة دكتور بهنام عطلة إلى كاثوة ينسايوم داها كثاوة وكد إلى أرخى داها خلقتا والقاها ترتين كل قارب قبل خلق شينا دكتور أرخى ما صن أمرا أمينة صبريان تيلت له يا جات ري أختي بلكي هو جات لاثة خكثاوة خينا من سماثة مؤلفات يقروثخ بشينا بشلامو رابي عزيزة رابع بشينا دكتور عزيز هاود بسيمة أو كثاوة أخت من هرقة خزيانة إلى من آثي من أعلام بغدادة خابر صوبا يقرأ أرم حاسل إبراهيم عيسو باولي خا سؤال دوزايث سؤال مباشر من هو إبراهيم عيسو خرثة هذا خزيانة يقرأ أغبر زاتونها كثاوة إلى من قشمة مصعايا من الحجم المتوسط إذ قاودي صورة هذا مناخ إبراهيم عيسو إلى مبالغو خش من قربة أما بثواثة أخ عياذة أن أودخ قليثة قوانيثة مسار هوتا عرض عام بعجالة أو بعجالة إذ قاودي إهداء إذ قاودي عتادة وخرطم شرويلب سلقاسة أو بأسلوب فصولي لا قد يجد أودخ استعراض جو قلب خرايا إثن خمندي خمن هارثة بوت شاربات خيوثة السيرة الذاتية للكاتب أنا مري دكتور قخزيانا يقرأ ليلة جاي قميثاتي وتوايا عمان جو خلقت دويرة مشوري خلا أختي لأسلوب الدواء خرزة خمن هارثة شرح بوت السيرة الذاتية للضيف قخزيانا يقرأ برينت لاقي لي طلب خمندي بتفاصيل دقيقة دكتور سبب إيوت معروف يقرثوخ إينا نفترض أنه خزيانة خاثة إتلاني إن ما صد أختي أمرت لن يعني شوبانة تشغيل مواقع مسؤولية تشغيل لها ما زالت الأدبية وأيضا فكرة بوت إصدارات يقرثوخ خشون مليان تبتويا طيب طبعا بهنام عطلة شاعر وكاتب وكذلك شغلي في مجال الإعلام مواليد بغدادي قرقوش وبغداد معروفة طبعا
أنا مري قعوثادة مري خشون ما قصرت. نعم، مدينة عريقة ومن ناشد ذكرت في كثير من الكتب والمؤلفات التاريخية. أنا بلخلي من شاتة ألبا وتشاءم وتتيشوئي كتابة خاصة الشعر ويشير بعض المجلات والجرائد العراقية سابقا، وبعدين مطويري روخي وبلخلي الحمد لله والشكر، ومطيلي إلى أنه مصدري ما يقارب من 8 مجاميع شعرية، 8 يعني مجموعات شعرية، وكذلك مجموعة من الكتب بمجموعة تصل حوالي يعني 25 كتاب. نعم، وكذلك منشغل في مجال الإعلام، وكنت رئيس تحرير مجلة قالب بغديدة، صوت بغديدة، والإبداع السرياني، ومجلة جريدة صدى السريان، ورئيس تحرير مجلة موت عمايا، ومدير تحرير جريدة الثورة، بالإضافة إلى جريدة سورايا مدير تحرير لفترة محددة. طبعا شغلي ماستر بكالوريوس وماستر ودكتوراه من جامعة الموصل كلية التربية، دكتوراه شغلنا ب 1999، وأنا طبعا تدريسي مدرس للجامعة ومدرس للثانويات ومدرس لمعاهد إعداد المعلمين والمعلمات ومعاهد الفنون الجميلة، والحمد لله يعني لا شغلي قصور بالكتابة والنشر، ولا زلت إلى الآن أعمل في يعني مجلة مجلة المثقف الكلداني والكاتب السرياني. رابص باي خلمانا طاوة وخيريخ دكتور بخيلة علاقة بارويوثا إبداع بالزودة بشند بثايلة. أنا بين مدخل خي خيت دكتور كد ميري إلى قاد ترتدي دواي عمان خزينا يقرأ قميث دويلة عمان دكتور قدها خرزة سوادة قنيائي وبود كثاوة دي سفر بغداد الثقافي، سفرة بغداد مردو ثنايا الأدباء والكتاب في بغداد لا واضح. نعم. أول وقتاوة اتخلقت قميثات إيوة دكتور بهنام أرخى قدا خرزة كثاوة إديو إلى دخت ميري من أعلام بغداد إبراهيم عيسى وحياته وآثاره الصحفية والأدبية. برينت لا كت يدن دكتور اختصاصك العلمي خشن إلى الجغرافيا كارتوغرافي علم الخرائط. اتوقع نتلخ كثاوة ثلاث كتب من هذا ما صنع من نهار بهويلا خلق خيط او خط وقت خيط بتخمن دانك ان شاء الله تخصص يعني تخصص دقيق له بعلم الخرائط، ديزاين مابس، علم الخرائط، تصميم الخرائط خفاء اذا نعم. خزيانه نعم. برينت لا ابا وهذا صرنا محور خمن خلقيات اثيانه ان شاء الله وهات خب ياشت ارخامينا دخل ضيف دائم. صباح دكتور اخت ميري انا جو عمديا جو مجتمع ديا امرخ بن يعني شنا خرايا اما ترمى شنا خرايا تلاني خكمة برصوبة ويا لأخرمزة رموز إني لبخقلة يلبانايا علمي، إني لبخقلة أمتنايا قومي، إني لبخقلة صبرايا ومردوثانايا أدبي وثقافي، جو خقلة جليونوثا الصحافة خكمة من بيشنا إذيعة قاعة ما معروفين وبرينت لخكمة خينة لرابة ويا لبهرة تصلي ضوء لها. إبراهيم عيسى وإلى شما طالي آنت إيون يعني متابع ومهتم بدوا مجال معروف إينا بريان تلت خمنيانا من خزيانا يقرأ لي ثماني لإبراهيم عيسى وقبل تدخى دخت ميري سؤال قمايا إلى دوزايث مباشر ماني إلى إبراهيم عيسى. نعم. على محاصلة إبراهيم عيسى طبعا غديدايل من بغدادة ومن عشيرة طبعا كبيرة وعشيرة مثقفة واجتماعية معروفة طبعا. تسمى يعني مسمخلة بعيسو أو كل قارة العويسات. وهي أصلا يعني عشيرة نازحة من تكريت في أواخر القرن العاشر على مستوى على صعيد العائلة والعشيرة. نعم. ننتقل أيضا على الصعيد الشخصي استمرارا للسؤال ما على الصعيد الشخصي حقيقة أنا كتونهم مع مثقفين يعني من زمان يعني وأنا زورة ثوالي يعني وهست كتابة وقراءة وجمع الكتب ومجلات وجرائد إلى آخره. فكتونا بينات شمنه وكمية إبراهيم عيسى يعني أنا قاعد شمئلي يعني إنه إبراهيم عيسى التآذى مندي ولا خلك هذا إليه لا ببغداد ولا حتى بالعراق. فقمني يعني كنت تخمن أنه لابد أن دوذن مندي. هذه محكيثة بديلة بداية التسعينات
من القرن الماضي. يعني لثوالي شو من نقاح وبدي لي يعني كومبتشن وبحث والى اخره. فمعرف لي ناشي انها يا لحنا خمنها سعد الام حاسيله وجمال موجود لي اعتقد الى الان موجود لي. يعني كم ساعدي لي حيل متصل بجوك ممني هذا اخذت لي امور هذا وشغلات. فكم شجعي لي فكملوا لي مصادر كملوا لي مخطوطات جديده كملوا لي مجلات كثير امور كملوا لنا في سبيل انه تقيم بعمليه البحث. وبالفعل بديلي يعني انا يعني مبلط لي امور بين السطور. صبايرة بلخ بين بقرن يعني انا ابن اتلي خشواله سؤال انه تخمنت فكره دخبريلا إنا قاوة وهر إلى صرت بها شؤالة يعني ما إيوه من دي دشمالوخ باهس الدواء برصوبة يقرأ بما ملوء مواضيع بما صرنا محاور داخل تخمنوخ إنه أول ناشد أن كل ديلياثة صفات وخصائص ورابة ليذيلة نعم. وقارك أو دخة من دي باسة ما إيوه دخ نعم. ما شمالو باسة أول من دي دثيل هذا أنه كهذا 4 لغات اللي هي الفرنسية والسريانية الفصحى طبعا والعربية وكذلك اللاتينية. طبعا هذه يعني هذا ناشا يعني لك ساير بيش منسي إلى خميسة وبريشايث متخرق خزيانا ميقرأوه لك ثوت الكثاوة يعني قطو إجليثة فترة خيوثة دي إنه ويا لبرية اللي دوث ألبو تشمة وخديسر مواليد 1911 ومنيخل ألبو تشمة و 93 1993 نعم. هاي راضي تمام. وما دك مساعد لي أكثر طبعا لطبع هذا يعني طبعا هذا كثاوة حقيقة ألام حاسيل هرمز عيسو. هرمز عيسو هرمز عيسو كل شقيلة خاثد يعني هرمن دبث إبراهيم عيسو نعم. فمير طبع دي حاول حسابي رابط صباي أول خانوق فكم شاجعني طبعا لأنه بقى وقت صعب وكيف يعني بحصار وقت الحصار وبادم بكثاوة وبادم يعني أمور فكم ساعد لي وبلط هذا كتاب طبعا متكون من 4 فصول طبعا 4 فصول صبارة بهذا خمن نقزة ميروخ أثارت اهتمام جنابك ميروخ إنه يذاوى 4 لشانة 4 لغات بين نقزة خينت قم شوقيلوخ مخبطت وميصبت تهتم انه كثرت باسدي كثاوة يعني اخذ كثاوة ميرا واثاره الصحفية والادبية وبالتالي ايوه صحفي نعم وايوه اديب نعم بالثلاثينات صحفي اقدم صحفي بغدادي اذا ابي الى ميزة اخرى واعتقد سرياني يعني اهو ابراهيم عيسى فاذا اي الى ميزة ملاحظة من قراءة قارة كثاوة ملاحظة انه شركة يعني في جرائد ومجلات نشيرة يعني وحتى انه بعض المنشورات كانت باسم مستعار لانه السلطة الملكية كانت تضغط وكان هناك مقص الرقابة ومقص هذا وكان كثير من يدخلون السجون قيود على الرأي كلمة واحدة قيود على الرأي والتعبير نعم كان قيود كبيرة جدا واستطاع طبعا أن يدخل في مجادلات ومعارك صحفية وأنا طلعت ما يقارب 4 معارك صحفية من خلال اطلاعي على الكتاب قبل التصوير في فترة إعداد قضايا خلقتها خزي كثير عنوان معارك صحفية صبايرة بهدايا محكي لي بهس أقاري أجواء دمشوريلوخ بكثاوة قشمانته تنفيذ يعني ما ايوا باسو عياثة خطوات ما ايوا مشغله مراحل كمدى نشغل ما اثواليخو عسقواثا قو تممت اكثاوة بالنسبة للكثاوة طبعا ليلة بس رست وارشفت لكنه اظهار الابداعات الادبية والاعلامية لهذا الكاتب الكبير. اما سؤالك عن ميوة كمت سؤال ميوة يعني امر اجواء يعني تنفيذ الصعاب المصادر تبقت بناشد جلت معلومات نعم اجواء دي انه بديلي انا يعني بحث في اكثر من مصدر يعني بديلي في الكتاب في بعض الكتب القديمه اذكرها لو اني كلمه او كلمتين مثلا قرقش في كفه التاريخ مؤلفها عبد المسيح بينام المدرس صدير بسنة 63 كل محكي عنه أنه ملقي له كلمة قيمة أثناء تشييد أو احتفال بإنهاء كنيسة الطاهرة الكبرى إنهاء بنائها وتشييدها وموجودة إلى آخر كم دا شاقني آخر كم خاصنا
مجلة الفكر المسيحي ذكرته كذلك في إحدى المعارك الأدبية الحاصلة بينه وبين أحد الأساتذة. كم شغلنا كمعركة مع رفاعي البطي، مع مثلا غربي الحاج أحمد، مع كثيرين فأني كله. ثم بعد ذلك مصادر جدا قليلة شحيحة ومصادر شحيحة جدا كنت بطنهم، يعني أنا بحث لي ما بين السطور وما خلف السطور ومحلل لي بعض امور يعني كمحللني. وبعدين كتب دي يوم الفه كله يكملينا بالشلقيبي يعني نعم بالشلقيبي يعني كتب ده مستعرض ضخه وكلها بعض منهم مترجمه من اللغه الفرنسيه الى اللغه العربيه ومن اللغه الفرنسيه الى اللغه السريانيه. برافو سباي. جهيه وتجو جيلت المصادر البحث عن المصادر كمش قله دانا اي كل رابي هل ممر انه خان انه بدي لي بفكره عامه بدايه التسعينات. كنا هنا ب 2004 كثولي يعني مقدمه كتاب كم شوقنا لانه فتره محدده احصل على حصار كذا وما حصار وامور اني فكم بلطنا بسنه 2008. رابا صبارابي يصفوها بش رابا الجهود الاكبر الى دم يقروثوخ لجنابكم الموقر او الى خمدي قليا واضح وبشو رايد من هرتا متخيروخ ترشمان دبنون دي دم حسي على سعد وجمال وهراد ختنا دي ميروخ ماني خينا اثوا برصوبه خينا ماسخ امرخ ويا المعذراني مساعدين طالوخ بخدمه ولو بسيطه جو الاعداد لاصدار او كتاوى مبيت تخرج والله بالنسبه للمصمم طبعا لازم اتذكر تصميم الكتاب مصمم رغيد جرجيس حبش ده يعني مصمم جيد جدا ايوه ممتاز. واكثر الكتب هذه حتى سفر بغداد الثقافي يعني تصميم دي حلو وكتب دي بعض منها تصميم دي حلو بيذاكرني. اما خلنا عدا اني لا لثو يعني ناشئ كلفه ماديه لا وعسكر كلفه ماديه لا وعسكر لانه نفسه العشيره دي يعني المحسن ابراهيم هرمز عيسي ميران مكلفن طبع ديح طبع اخلب طبعا مطبعه المطبعه موجوده لما يشموا هم مطبعه خديدايه له اعتقد مطبعه قرب اللي وقعوا عنكاوى ينقو بغداد شفيق بغداد طبعا هم كمولا تسهيلات حقيقه. تحيه دغدال ابو جورج كمولا تسهيلات حيله وماده وسعر منخفض له يعني الامور حيله الحمد لله والشكر يعني بطول شكرا لها. هاوي بس مرابا كل خطير مشوت بقداك ثاوى صوارا قمت أورق بدلياثة مضامين يعني تفاصيل وخويشاثة مضامين من تبعياثة متابعات تم يقروثوخ إيثن كثاوي خين بيقلة قكاثوي خين بداها برصوبا أكونا كتب أو إصدارات أخرى حول نفس الشخص أو كثاوى إلى الخوذايا الوحيد عن إبراهيم عيسى كإصدارات مستقلة كمتابعات كإصدارات مستقلة ليس هذا الكتاب الوحيد. ككتابات عنه أما كتابات عنه فموجودة بعض المجلات بعض الكتب القديمة بعض الجرايد موجودين يعني نشاطات دي إصدارات دي موجودين يعني أنا كله كجمع أخي قصة كجمع أخي مشقق كمصدر بشي كمصدر مع المجلة أنا خشن بأثخله بس طمان بقوري أنا بقاري أنا شوالي قد خزيانا المقري يعني هاول وخا فكرة طوتا سبا أن تيلا كثيوة عن إبراهيم عيسى وقو سبرزونة جراد وقو مغلي أيضا من معلومات إن التخرابي إيوة من بني عمان سوراي فقط ين برينت إلى عراقاي قوانية بشكل عام مكون عربايا مكون قرذايا ين إنيث خكمة يذيوالي من نخراي أجانب مستشرقين ين كل إيوة محليين لا حسب معلومات كل ناشدين يعني ناشدين يعني سوراي بس أنا خشون إثوالي خام شمهوثة شهرة على شوية العراق كله يعني بجان اخوان القريلي قاوي دي مسجلات ويا بيلي وبيل خكمه صحفيين وخكمه ودبا وخكمه كتاب وعلى شوية العراق كله وبلشانه عربايا وبالتالي ممكن هاولي امتداد ابعد شوية علمة عربايا العالم العربي. مسجلات صح موجودين بينه وبين بعض عرباي مثلا موجودين وبعض من السورايين هم كذلك موجودين صح موجودين بس يعني ككتابة عنه يعني ليلة خكثي عنه حتى مقال يعني هذا كتاب الوحيد من المكونات الأخرى مكونات أخرى يعني هذا باع طويل جدا وأني نشريات وأني صحافة وإعلام وليه ذكيرة أبد وليه خكثي عنه يعني هي إلى خبريشوتا خميسة قم يقروثخ دكتور بينام هاود بسيمة رابع اللدية أخنا نديا يعني تاويلا خباصولة خمان يختكريثا إنا قمت آزخل من يخته وخرطا تممخ بأودخ قلخت جوانيث استعراض عام دكتور من يقروثخ
إلى من 4 فصول. 4 فصول نعم. بس أختي هدية نستعرض أن شما ندني نعم. 4 فصول إلا هو يزال 4 فصول بالإضافة طبعا إلى الصور، الصور الموثقة، وكذلك الوثائق في الأرشيفية كذلك موجودة أخينا. برافو صباح. نعم. أنا دايب أمر ندخل الفصل الأول ماريل إبراهيم عيسى والبداية والانطلاق. نعم. البوتشام وخديسر الولادة البوتشام وتشيو 3 قوسامة ريانا يعني ما انهرت لن شرح طالا لا هو بس الاسم يعني إبراهيم بطرس إبراهيم عيسو. برافو صباح. من عشيرة آل عيسو يعني بغداد، مواليد 1911. فصل الثاني معاركه الصحفية، محاضرة الثاني خانبذة عنده فصل، والفصل الثالث بواية دراسة قبل إذا مندي مهم حيل أنا قبل ما لازم أتذكر أخلاقي. تفضل. حقيقة إبراهيم عيسو وآهو يعني بداياته يعني كم شغلان روخة أنه بايش قاشة يعني إثوالي مخبتة باش وكهنة قاشة بالضبط. برافو. وبالفعل يعني اللي بهذا السلك كم شغلان إيتا وكم شدران دير الشرفة بلبنان ويدرس التامة فترة محددة، ومن ضمن طلاب ديه ومنح المطران قورلوس بني برشية رئيس ساقفة السريان الكاثوليك. ومن ضمن كذلك شماشة بهنام حبش ألام حاسيل بغدادي، وشماشة خنا شمح يعقوب موميكا آني كلها يعني سوية، وكذلك قاشة خنا شمح توما اسطيفو آني كلها زلها مجموعة دراسة بس آهو الوحيد بلطلة لمكم اللي اشقل شهادة الفلسفة وبديله بدراسة اللاهوت واشقل الرسامة الإنجيلية، لكنه شماس يعني. دير العراق شهادة 1933. أما جماعته البقية فكلها خبش المطران والبقية بالشقاشة والبقية بالشماشة. هذه ملاحظة مهمة. برافو صباحي. هذا السيمة لدي من هرتا دكتور. نعم. أختمري أنا الفصل الثالث إلى دراسة تحليلية بآثاره المنشورة والمخطوطة، وتلين الفصل الرابع ببلوغرافيا بآثار المطبوعة والمخطوطة. هذا أخنا بشغلة خمان يخ كريثة وبصر هذا فصل يوتنخا شرح بدية خزينا يقرأ بشغلة خمان يختا كريثة وباصولا وخرثة مدرب الديرق بوشون عمان. مدرب ديارك عموخون خزيانا يقرأ تممت سهمة ريانا من خلقت اديوم من خرزة سوادة قنيا كد كثاوة اتقمم جابخليد هاوي صرنا محور داها خلقتها إلى أخ بغزاية تخد شمة من أعلام بغداد إبراهيم عيسو حياته وآثاره الصحفية والأدبية سايوم داها كثاوة إلى أرخد آها خلقتها والقاي الترتين دكتور بهنام عطلة إلى صبرة وماخورة إذيعة قوم صعد بن عمان مدرب قبل خلق شينا دكتور ميقرا قو ختم تتسامى قمايا من خلق ثام شوري ولني خبنيخة بعوارة قو ديلياثا تفاصيل وخويشاثة مضامين وميرا إلى 4 فصول 4 صدرة مشارخ بفصل قمايا أنا بطلابا من يقروثو خامن هارتا يعني بحسب ما يسمح بوقت البرنامج قد تم مخبنا فصول خينة إلى بمارة فصل قمايا إبراهيم عيسو البداية والانطلاق وآون بيشلليدا البوتشام وخديسر وبيشلم شونيم دا علما منيخة البوتشام وتشيو 3. اختصر لنا الفصل الأول بالنسبة لهذا محكي عنه أنه شأت البوتشام وتتويسري سل مع مجموعة يعني من الناشد بغدادي ومصلاي بعض منهن وزل حدث بايش قاشة يعني شيء كهن ولا تمم لها بالضبط هذا ومحكي لي عنه ما بيش لفترة ودرس الفلسفة وقانون نجح تروني بالفلسفة واللاهوت وبيش الشماس انجيلي وعلى اساس زال القدس حتى تاهم كرسي ودودي هو الوحيد دير يعني لم كمل دير البقيه كلها مطران وقاشي موجودين والامحاسيه يعني اغلب بكني مثل انا معلومات محكى والغباسه قسامه قما الى فصل اول. هذا الفصل الثاني شمديه الى قرشانه يعني ملفت للانتباه معاركه الصحفيه. احكي لهم باسه ونيوت لني خك مطوسه نماذج امثله.
والله مقامي معارك مقامي الفصل الثاني إذ موضوع مهم حيل يعني إبراهيم عيسي يعني لازم يعني نحكي عنه. إبراهيم موجود لك كثاوة؟ نعم في الفصل الأول. إبراهيم عيسي في مجمع اللغة السريانية. عضو أحد الأعضاء النشطين في مجمع اللغة السريانية ومديرية المناهج والكتب بوزارة التربية العراقية في بغداد. برافو. فبالنظر لأنه كاذئها حيل باللغة السريانية الفصحى بالشرقي وغربي، فكم سحبيله ضمن اللجنة تاعو، وبالفعل يعني مؤلف له عدة كتب صف الأول ابتدائي باللغة السريانية، أهو مشرف عنه حوار. أو نقص رابع أنا نقاي وصباي لك ما شت دكتور. نعم. رابع مهم يعني جدا إلى هذا. فمن ضمن أيدم شغلها منهن كان منه منادها مثلا المطران سنحاريب زكا عواص. نائب رئيس مجمع اللغة السريانية. منصور رؤيل زكريا رئيس اتحاد الأدباء والكتاب الناطقين بالسريانية. الأب أكرم عبد شموني وحنا مرقس حنا وشليمون بولس وشموئيل إيرميا الذي كان يعمل مقرر رجل المصطلحات والقاموس. فسؤال دور حيل الرابع أخذ من هذه أكيد. وبعدين طبعا بعض منك مبلطيها يعني لكنه نفسه بيشل. نعم بيشلك مشاغل لأنه إنسان مندفع جدا وأخذ خازة كتب التعيين دي يعني كتب رسمية من وزارة التربية بتخازن الشمنية كلها وشمح كذلك موجود. نعم ضمن هذا. بعد هذه انه ابراهيم عيسي شاعر شاعر سرياني. اول قصيده كمكاثوله بعد ان نجحل من والى بسرطه مع روايه وهذه صرت اخذ احدى ولابس هذا خديح. خد جميل جدا خازتي هذا خديح واضح خديح الى هذا اللي بتكاثل كذا وكانه طبيعي للطبيعه. مهم نطرابي انا خشولي قاي قميثه ولو ان مناظر لنا قراءة شولي طبعي شولي طبعي. نعم. هذه قصيدة طبعا شبه علامة شكر كمكاثولة بعد أن اصدر هذا قرار الحكومة العراقية بمنح حقوق الثقافية للناطقين بالسريانية الشمة وشويتريه أو كمكاثولة بهذه مناسبة نشرية طبعا بإحدى المجلات اللي كانت تصدر باللغة السريانية. إذا أمرخ بصورتي لمادين إذا ايوام ناخ ابراهيم عيسى وخمن دم برصو بدم صيله قانه يثرانا يستفاد من داها قرار يا ولت الزدقه مرضو ثناي للناطقين بالسرياني ابني وفي وقتها بعض المتابعين ما يروا وكلمه حق يراد بها باطل اي وقت تجميل صوره النظام او الحكومه إن خشون يوالي فرصه صحف مجلات اذاعه انديه يعني انا بمنها حقيقه يعني ليس دفاعا عن نظام او دفاعا عن هذا ولا ابد. بعض جماعه يعني كم شقليله ومستفدت منها ومصدرها مجلات فعلا او اشرار مجله الكاتب السرياني صديره بوقت الديار. انا منادي يعني تخبايث تحديدا يقرا او الكاتب الاثوري استفاد من دي امكانيه بوالا الى حد ما. طيب رابط اسمع نتمم مجلات وبعد اللي ناشط حتى نوادي ومنتديات يعني سريانيه واثوريه وكلدانيه. تمام. اذاعات رابي تمام. انا رابن سبارا خمندي بالدواء الفصل الثاني معاركي الصحفيه. نعم. خك مطوسه طبعا معاركي الصحفيه كم جمعنا مصادر معدده وكم جمعنا وكم دارين تحت هذا الاسم. يعني هو لتلي كتاب او يعني هو اختيار معاركه الصحفيه الى من اختيار دمي قروثخ من اختياري انا. نعم انا هو اللي عنوان هذا فصل بعض عند غزيلي انه ما يقارب 3-4 معارك صحفيه بينه ومجادلات ومنشوره بالمجلات وهي فعمل بديع جدا يعني السرياني ديا انه تبالغ بهذا المجال ومدافع عن مجال العقيده ومجال الدين ومجال الوطن ومجال اكيد والاداب والثقافه مجال اللغه. نعم. فاولى معاركه الصحفيه حقيقه لكم خايفه وكان سبب كبير جدا للاضطهادات طبعا. يعني هو يعني تعرض لمضايقات متابعات لكنه كان ناشر باسماء مستعاره ولك مثيله اسماء مستعاره ولك مثيله. فاول معركه طبعا دك ماودلا مع الاب الخوري بهنام دنحه. طبعا اب الخوري بهنام دنحه كين كثي واخا نبذ عنه ولد في قرقوش في عام 1881. لاحظ 1881 درس في معهد ماريو حنا. ميو السبب الدواء خرقت دانا دابا منه بس
هذا قاشا خوري بهنام ضمن الوفد ديوكم مدافع عن اراضي بغداد ديكم شقليه بوقت جليليين وبشله تامه باسطنبول وقطع سبل الدائر بشله ما يقارب 20 سنه باسطنبول. بعدين دير عن طريق اعتقد يونان لبنان ومن لبنان لتركيا ومن تركيا دير العراق. فهم كاتبه مجله نشره الاحد. مجله نشره الاحد مجله مشهوره اذاعته فعلا نعم. معروفه. فكوا هو يعني محكي عن ناقرتايا ام يوحنا الديلمي. واعتقد هذه حيله يعني جماعه لكذي يعني ميل يوحنا الديلمي من يقرب بس قاعد اقري لي مقال بهنام دنحه الخوري بهنام دنحه حوسيا يعني يعني بشلي يعني وكانه رصد لها فوات بقاح. فاهو بش كامر ناقرتايا ام يوحنا الديلمي. اول اوسيه نعم. جوهر لانه ناقرتايا حسب ما دمير خوري بهنام دنحه انه معناته الارض المنقوره او الدير المنقور. وابراهيم عيسو قاعد قاري له يعني مخازي له حيل بعيده عن الموضوع المعنى لانه اولا دير السريان دي بغدادي يوحنا الديلمي كما دير السريان لا بنقر لا منطقه جبليه وهو اخر كان انه في منطقه جبليه ومشرفه وكان منقور يعني يعني اثوار خاصه قلاوث اعتراضات على بعض اعتراضات على هذا وبالتالي وين السجال ومفروض قمارة معارك من خلال البحث من هذا ميرا انه هذا ديره كم اسس لي يوحنا الديلمي. ويوحنا الديلمي ثيل من مناطق بعيده من منطقه الخليج وبشلي اخا وثوال كتاب من حجاج الثقفي والى اخره يعني امور كثير جدا كمبالطه بحيث انه امور صدق بديهيه يعني بديهيه يعني حيل ربطيها ايوه متميز متميز فمير هذا دير يوحنا الديلمي ودير السرياني وكان ديرا للراهبات مش لقلي ثرابي اخنا نجرب كاله خدشه بش اقل قد مليا دانت دواء نعم هو حلك ذي مع الكاتب ايضا والصحفي رفائيل بطي صاحب جريده طبعا رفائيل بطي جوهر رفائيل بطي كما كنت هو نائب عن المسيحيين في البرلمان العراقي في العهد الملكي ما تمام وكذلك مشاغله باعلام وزير اعلامي يعني وزير اعلام بعد الملكي موجود وثوى المجله صاحب جريده البلاد. طبعا رفائيل بطي باحدى مقالاته يعني محكي له الكاردينال رفائيل تبوني يعني محكي له حكي طبعا ليو بسيموك ناشر بجريده الاخبار البغداديه كانت تنشر في بغداد وقاعد قارين لابراهيم عيسو هذا انه طبعا لازم ابراهيم عيسو يعني حقيقه يعني صح ثوال عصبيه واندفاع لكنه عن الحق مستحيل لك ابد يعني رقع بيقول في سبيل انه مبالط حق وحقوته فقم ما قم رد نعم رد رفائيل بطي ومحكي له يعني حتى يعني كلمات حقيقه انا لك مذاكرناهم يعني كلمات قوية جدا وليه يذكرها آخا في سبيل أنه كنت يعني رفائيل بطي هم إعلامي وصحفي رابع أكيد وزير إلى علم من أعلام الصحافة السريانية والعراقية وزير الإعلامي أكيد أخنا كنت كوتاشا أو الصراع أو خلاف دويلة بين مار دوك ثاوى يعني إبراهيم عيسى ومن خبر صوبة بس يدخ جوهر الموضوع انه المقاله ديك مكاثوله ردا على هذه رفائيل بطي طبعا لم يرد اوكي رابط صبيرابي هذا مما يدل انه كان على حق برغم انه مع مغلطة درنيا مشيخايا مع مجله الفكر المسيحي ما ايوه جوهر زبده محامي مع المحامي غربي الحاج احمد رئيس تحرير جريده الثوره العربيه طبعا هذا اعلامي رابع وترى وحتى يعني اعلام قاسم عبد الكريم قاسم مدافع عن عبد الكريم قاسم طبعا هو مصلايو من موصل مدينه الموصل هذا فاتيكان مصديره منشور اعتبرت الشعب اليهودي بريئا من مقتال دمشيحه كم بريال مقتال دمشيحه ميرا انكم قتليلي لكنه اني اجيال دثيه ما حق يعني فقم لهم كم شاقله ما جناها ما جناحت كم شاقله باسلوب اخركم مولى بالصهيونيه واليهوديه فابراهيم عيسى طبعا لا اشتغله قم لكم رايد له رد قوي جدا وباسم مستعار
عربي. باسم مستعار شمح عربي. كم رايد له رد قوي جدا، وكتول العبره والتاريخ، كتاب مفتوح الى الحاج احمد، الى الحاج احمد والحاج غربي الحاج احمد. كم كاثول حلو هم كم رايد لي بجريده طبعا، وحصل لهم مجادلات بيناتي اخنا نمطيله فكره وبين خكمه دي يا ثرابي، بين متقصد حكمه تفاصيل بيشي قد اوضخ تشويق كخزانه ميقرا نجربي قانيله حتى تقاريله وقاريله بالضبط. او ايوه فصل الثاني شكلنا نخك مطوس نماذج منه او بس مرابي ميقرا. الفصل الثالث قمي ما زال الفصل الثاني اذا مندي مهم بهذا الفصل طبعا كريوثا بكريوثا طبعا مطران قورلس عمانويل بني دي ورئيس ساقفه الموصل السريان الكاثوليك قاعد غزيله ونشيرها بجريده بجرايد وحصل له قاريه كله. فمشدير له البطريركيه بنشموا الابرشيه بموصل، فزلوا يجيبوا كم قادم له كتاب شكر، وهذا كتاب شكر هاي الموجود معناته ايوه على حق ما مير على حق هايتك ما يبغى مش تقتله، لانه بيطلع عن موضوع فعلا رابي. الفصل الثالث دراسه تحليليه باثاره المنشوره والمخطوطه، يعني خمن ديكريه بس هلا شرح دقيقه بعد اذن المعركه اخني شقلنا نطوسه يعني يد خرابي من الفصل الثاني شقلنا نخكمه نماذج وامثله بخشاوه ليله مليانه يعني بيت اودت اضافه يعني هذا مهم له هذه معركه معركه حصل بمجله الفكر المسيحي. لا ده بقير لا هذه غير له مجله الفكر المسيحي طبعا نشيره مقال للاستاذ كان طبعا مدرسي مدرسي علم الفلسفه بجامعه الموصل سمح صباح بشي ماشي سير علم النفس سوا كيو كثيوه مقال اطفالكم ومسيره نموهم اللغوي وكيو كثيوه فقره، لكن بعض العلماء ينطلقون من التطور البيولوجي للحيوانات التي انحدر منها الانسان في عصر القردة الشبيهين بالانسان فيقدرون انها ظهرت قبل حوالي مليون سنه وقد مرت حوالي مليون سنه اخرى بين نشوء فصيله القردة الشبيهين بالانسان والفصلين. طبعا هذا كليله جيب الدواء بالضبط لك ما جيب له لانه هذا كمشاقل ميكا كمشاقل كتاب اصل الانواع لداروين وداروين كنت ما كامل انه الانسان اصل قردي له، بينما الكنيسه الكاثوليكيه وبعض الاديان طبعا رفضت هذا من دي لانه متكامل صنع الانسان وخلق الانسان على صورته ومثاله. فآخى قمل ابراهيم عيسو ورد قوي اللح ورد قوي ولك ما يبقى جريدة مجلة الفكر المسيحي لرد للح. أكيد أي جدلية المقارنة بين العلم والدين يعني رابلة وثة دراسة ودراسات وبحوث ويعني كل يلقيبها على مختلف المراحل من الأزمنة ومختلف العلماء والفلاسفة. فعلا إليخ موضوع يعني يستحق أنه التعمق قاودي بالزودة على أن تكون الصورة واضحة في الأخير. يعني صويرابي أيوة فعلا يعني نقطة مهمة وتبسيمة قمة خرتلا بكريوثا ديرنا من سدانا لتلم فيها شرابة رابي. الفصل الثالث ماري لدراسة تحليلية آثاري طبعا دراسة تحليلية ليه بدنا محلخ حيل لأنه وقت البرنامج لك كان شامل لكنه بعجالة يعني دمخ الكتب كتب ديح تصدرها وكتب ملخص استعراض سريع بس الكتاب الاول كتاب الكتب المنشوره جان جاك روسو في ميزان الحقيقه بحث تحليلي مقتضب بغداد مطبعه شفيق اصدير عام 1964 ومحكين عن جاك روسو كطبيعي معروف تعرف كم ناقد له نقد قوي جدا طبعا من خلال هذا قارئ له كتاب اخر شمح فلنذهب اليه روايه له. هذه رواية طبعا باللغة الفرنسية كم عارب لها تعريب عام 64 كذلك من القطع الكبير رواية من تأليف الروائي البولندي الذائع الصيت مؤلف كوفاديس هنريك. هذه الرواية طبعا كل شقيلة من الكتاب المقدس يعني شقيلة عن الكتاب المقدس وصلاو دمشيحة مأساة عتليا. الكتاب الآخر مأساة اعتليا هذا لجان راسين كاتب فرنسي كبير جدا وهي مأساة طبعا هي الصدق هي مأساة لكنه باللغة الفرنسية كم ترجم له شعرا إلى اللغة السريانية. لاحظ شعرا إلى اللغة السريانية يعني صعبة جدا أكيد يعني روائر يعني كتاب مترجم له إلى لغة إلى الشعر من كتاب إلى الشعر. ترجمة الشعر يعني
اصلا رابي الى الزحمه. نعم. كتاوى خلنا قريانه سوريايا الصدره قمايا شروايا. قبل هذا القراءة السريانية للصف الأول الابتدائي. كتاب مشترك طبعا، هو مشرف للح، وهو إبراهيم عيسو كان عضو لجنة الإشراف على الطبع. إشراف على الطبع. هذه مخطوطات. نعم. انت لا طبيعي. باثخ إلى كتب ديح المخطوطة. الكتاب الأول العلاقات بين العقل والإيمان، تأليف بولدي برولي، تعريب إبراهيم عيسو، إصدار عام 1956. نعم. الكتاب الثاني كرازيلا، قصة طويلة يعني على شكل رواية له، تأليف دي لامارتين، كاتب فرنسي كبير جدا، تعريب إبراهيم عيسو، إصدار عام 1963، قصة حب وفن ورقة. كتاب آخر عن القضية الكردية، تأليف بازيل نيكتين، تعريب إبراهيم عيسو، إصدار عام 1959. الأكراد وحقوقهم، تأليف لوسيان رامبو، كذلك تعريب إبراهيم عيسو، إصدار عام 1971. عندنا بالنسبة لنا ملوء ودراسة، المقالات والدراسات. الكتاب الأول الحياء البشري، قصة معربة عن الفرنسية، نشر أجزاء جديدة في مجلة نشرة الأحد. حكم القديس أفرام السرياني في سامرية. كذلك مقال نشير في مجلة نشرة السريان عام 1936، وكمعيدي لنشر ديح مجلة المجلة اللبنانية المسرة عام 1966. أيهما أغلب؟ قصة، طبعا قصص من صميم الحياة يعني، نشير في جريدة الأحوال البغدادية عام 1903. خلي رابي خش نعتبرهم أن شمانة خكمة نماذج. نعم نماذج. إن آزغ بصري كله لم مدوخ يعني من نلحق على وقت البرنامج. ايوه خكمة نماذج واثبياشة خينة من دراسات دي المخطوطة. يعني مقال على الهامش، مقال على الهامش الشباب، محكى عن شباب وعدم الاهتمام بالقراءة وعدم الاهتمام بالكتابة. ولا خكمة طوسة الأدب والطفل، كم حكى أنه أدب يعني بعض الأدباء والكتاب وكأنهم أطفال، ما يعون ماذا موجود بالأدب ويتكلمون يكتبون صاروا أدباء وكتاب، بهذه طريقة يعني كتاب. أما مناسبة سعيدة فهي الكلمة التي ألقاها عند افتتاح كنيسة الطاهرة الكبرى في بغداد. نعم عام 1948. ايوه طوسة طاوي رابي ونماذج جيدة وخشوني إلى مليانة مشان خلال الفصل الرابع والأخير وخندي كريا سبب مطايخ دقيقة خراي رابي خلقتها. الفصل الرابع ماري ببلوغرافيا بآثار المطبوعة والمخطوطة. يعني جمع لي كل مواديح ووذ لي إحصاء 60 مادة بين كتاب وترجمة ومقالة وقصيدة مطبوعة ومخطوطة وقصة قصيرة مطبوعة ومخطوطة. رابص نعم. وثائق ورسائل إبراهيم عيسى وخشوني لسام الخرايا صور. هذا ملحق خاص موضعي على شكل صور وكتابات بخط ديدح وبخط كثير أمور يعني مهمة جدا، بعض منها من لبنان، يعني من لبنان في رسائل دي أخورانا من إكريليكية دير الشرفة، من مطارنا، من هذا من الحكومة العراقية الكتب الصادرة في تلك المرحلة، وبعض من نشريات دي كتب. ترى رابي هدية قدوة السواذة بخشاوة مصيلا ياوخ حقوثة ادآها كثاوة وآها مناخة إبراهيم عيسو. أنا بحقوثة يعني كمان أنه جهد يعني تجهيلي مطيلي المادبيلي ممطيلي أنه إبراهيم عيسو كاتب بالأربع لغات ومترجم وكاتب مقالات وكذلك شاعر. يعني هذه أنا بني مبطين أنه بأمتن ناشي جبارة بعد بندي جبارة حيل ورابي وفهمي وكودي، لكنه لا منسييننا يعني ليو بليطي دا ناشي دا نورة دا ضوء، أنا كمبالطنا دا ناشي حتى ديدي ما اتن أخني ودباء دينا واتن بعد حقيقة اتن حيلة، لكنه لينا بليطي مع الأسف. بين بقرا اللي لا قذمت لي رابي راح تسبقني بين بقرا، بس أبا أنا خبصة متقاني كرأي شخصي بين أمرا بخشاون أي خلقثة يولا هقوثة داها كثاوة وأخت أمري باللغة والثقافة العربية عاشت إيدك رابي ميقرأ ورهادخ ميقروثو بخشاون ومهموني
يولو خقوثة دآها برصوبة مناخة جليونايا وكاثوا إبراهيم عيسو بس مقام خرابي هذا بين بقنا دمري يعني لقد مثلي لا تسبقني إنه إلى بقارة خرايا قمت ختمخ إيثن أديم يوما خكمة شماهي شماني صبرة جليوناي يعني ماخورة كل مرة صبرة يعني تتضمن الأدباء أنه هذا كاثوا هذا ماخورة من دن أمر غدارة خرايا القرن الأخير أو أما وخمش الشنة زودة بصورة خشيخة يستحق أو متخمونة أيضا يصدر عنا كتاب دغدوة ثالث شمانة قباله أنا أدخك ما شمانة قرعياني بين شمنا من يقرون إيه نعم إيثي إتلان أدباء وكتاب ومؤرخين حيلة رابط حكمة طوسة لازم ناشر مثلا المفريان يلدى البغدادي كتبوا عنه الدكتور سهيل قاشة رابص اتلن مثلا ولا كثي ولا انا بين امر دليله كثي كثي وقال له ايه بس يبغ بعد بحثت انا بين دليله كثي بنهائي بس دخمني مثلا اتلوخ مثلا فرام عبدال هو فرام عبدال محسيا هم كاتبيها سواء فرانسيس شحوله سؤال مثلا سهيل قاشة مفروض يعني تاريخ كتاب عن ما تصدير عن ما يقارب 150 كتاب يعني هذا وعبد المسيح المدرس بهنام المدرس كذلك كانت لي كتب وحيله بعض منهم من سنيننا كتاب من سنيننا مثلا رفعت الله هيرابي تمام انا يعني كدليله ليله اختصاص دي بالتحديد الادب يعني بلكت أنا شمانة أم يقروث بشذت له مني إن أخطوسة بنش إن خراي أنا ثالث رعياني أخطوسة مناخة زهير بهنام بردة مناخة وأني حديثين يعني أنا حديثين ولا بس يعني مشونيلو من ده العالم مشونيلو انتقلوا من هذا العالم ثالث الرعياني مناخة يعقوب فرام منصور يعقوب فرام منصور نعم أنا خازنه بغدادي أنا مجال بغدادي أتقو بغدادي طبعا مجال بغدادي نعم فرام منصور كانت رقمايا هرد بغدادي ومناخة أبونا زهير عفاص اتلن بهنام عفاص اتلن يلا أي إلى خقريثة قصبر وكاثو ديا عليمة شباب وانا كان ملاحظه كتاب دين مع وجود كتاب دين دك بحلقه دفت له موجودين اسماء موجودين يعني موجودين فعلا موجودين كله فاي الى يعني بولز بهنام مثلا موجود بولز بهنام فيلسوفيو خلمان طاو خيريخ قم يقروثو قتم شو تبت بدوا مزلا بدايه مسيره دخرت الدنيا شقت لما يشيلوا ورادخ يعني افرام سقط الدومينيكي هات لما نشيلوا واب الى قريثه علي مكاثوي اثيانه اباني هاويلو خمشو تبتا قدوم له السبب الى توثيق اخت ميرو خرابي خمن من هرياثه دم يقروثو قد ناشي يذي او مني وما الى ويذا اي الى اشترت الى توثيق هاو طرابه بالسيم رابي اخنا ندين طايخ لختمتها قمت ختم بيت أمرت خمندي كريا خامم لا كلمة أخيرة طبعا شاكرنا أثيريث عراقية سيريوثا سريانية وهذا برنامج سوادة قنية طبعا برنامج حيل بسيمة حديث القلم وإن شاء الله ملتقط وبتخازت كنوز يعني من المعرفة كنوز من باللغة السريانية ديا وخاصة اللغة السريانية الفصحى وليست اللهجة يعني إن شاء الله يعني شكرا جزيلا أب مقروض خاوت بسيمة رابي أرخل قاعد ترته وبريان تيلتها وتأرخب خلقياتها دعثث ومريا يولو خلمانه وخيريخه قد أختمر خلال مزيد من العطاءات خزيانا الميقرة عم كثاوي أثيانة وأرخي أثيانة اتلن صورة خلقت اليوم مصويلا خيالوخن وهل دن خلقياتها خينت بثايلة قبل خبان ويقارن بوشون بشينا وشلاما